الخصومات. احنا كلنا نحب الخصومات. هذه غريزه عند الانسان، يحب يستغل الخصومات، يحب يستغل الفرص. في محل في اسمون بدون ذكر اسماء كان يتميز بطريقه انه هو يكون عنده خصم 90% على مدار السنه. اذا انت ما تعرف ان هذا المحل عنده هذا الخصومات راح تشوف اوف عنده خصم 90%، بتروح تشتري. يكون عنده منتجات غاليه ب 1000 2000 خصم 90% يطلع لك سعر رخيص. كم بشكل عام اغلب الشركات واغلب المحلات تنتظر رمضان للعروض، يكون في ضخ كبير جدا، منافسه. فانا كانسان بشتري شيء معين خاصه بالسيارات مثلا، ما بشتري السياره اليوم لاني اعرف ان رمضان بعد شهر، فغالبا راح تسوي الشركه هذه خصومات. وعشان شيء بالمعميه الاعلانات اللي تكون في رمضان اغلى للمشاهير لان في طلب جدا عالي. كل الشركات تبغى تستغل الفرص هذه، ونفس ما قلت لك الناس متعودين رمضان يعني عروض، رمضان يعني صف.